شو يغبر بالملح شو الحين يطلعوا خلاص. اول نهنا من الطين انه بيشتفط هنا. يشفط حتى هكذا يكفي. يطلع لك اياه خليه يقول ملاي. قلت لك 10 دقائق الان لو اشتغل. حتى الحشرات يعني الصغيره بيشفطها الذبان كله. والفوق لما ناخذها على ظهر عندهم قفلات سكيمرات. عود قفل فك المكنس يعني تلف في التشغيل لما يشغل حسن ده اولا فك وعوقف او افتح المحابس. افتح اللي بتشغله بشغل سكيمرات هنا وبقفل المكنس اولا فك السكيمرات افتح يعني اول عشان ما ينقطع على الفلتر يقول رح نحياجه تعال قول له قول 10 مليون بيموت حسن. يموت. مفهوم ان شاء الله. حسن ولا غير حسن المهم نشوف كيف احنا الوضع. شغل بعدين ما بقى كذب بالراضة على طول يطلعك على فوق قول له حتى مثال كذا بس تقيل قصبه يا عم.